بهجة نيوز من CMC كرتون مصري كوميدي تحييكم ونبدأها بالعناوين. نتائج المرحلة الأولى من التنسيق، سحب الدكتوراه من الدكتور حبيشة، منى زكي تثير غضب البنهوية، منح في الأوقاف وغرامات في القطارات، إعدام شيكابالا وهروب مي حلمي للخارج. كانت هذه هي العناوين وإليكم تفاصيل الأخبار. أعلن الدكتور خالد عبد الغفار وزير التعليم العالي نتائج المرحلة الأولى من تنسيق الجامعات لهذا العام، والذي شهد مفاجآت عديدة في القبول بكليات القمة، حيث عادت كلية الطب لتقبل ب90% بعد ما كان الطالب عشان يخش طب الكام سنة اللي فاتوا لازم يجيب 110%. أما الصيدلة رجعت تاخد من 80%، وكلية الإعلام بقت تاخد 87%، وفنون جميلة نزلت ل 68%. هندسة اللي اسمها هندسة نزلت مرحلة تانية، ومعاها تربية وأداب وسياحة وفنادق وحقوق واقتصاد وعلوم سياسية وألسن. يظهر إن خالد عبد الغفار بيصالح الناس اللي زعلها طارق شوقي، لدرجة إن اللي سقطوا السنة دي مستنيين المرحلة الثالثة، يمكن يكمل جميله ويعمل معاهم الصح، إن شاء الله يخشوا تجارة حتى. ومن أخبارنا الفنية، تم سحب جائزة الدكتوراه الفخرية التي حصل عليها حبيشة في مفاجأة كانت متوقعة بصراحة. وأعلن رئيس المركز الألماني المانح للجائزة في لبنان إنه ما كانش يعرف إن زلزال اتسبب في موت طيار قبل كده، ولا كان يعرف إنه اتصور مع إسرائيليين وبيحضنهم، كما أعلن اعتذاره للشعب المصري وسحب الجائزة. كل التفاصيل وجدنا إنه هذا الإنسان إنه تسبب بمقتل طيار مصري. هذا الشخص كمان في دبي التقى بشخص إسرائيلي واحتضنه وأخذ صورة معه. أيضا كمان إحنا وقفنا عند ذلك أخذنا قرار بمجلس الإدارة من مركز ثقافة الأرمان الدولي أن تتم سحب الشهادة الدكتوراه الفخرية منه. وما زلنا مع الأخبار الفنية. أثار تصريح الفنانة منى زكي في أحد البرامج إن جوزها الفنان أحمد حلمي مثقف وواعي مع إنه من بنها. أثار الغضب لدى أهالي بنها على السوشيال ميديا، ما دفع البنهوية لتوضيح سبب ضرب المثل ببنها حتى لا يلتبس الأمر عند الناس، وهو إن زمان كان اللي عايز يروح اسكندرية بيركب القطر، وكانت التذكرة غالية، فبيقول للكمساري أنا نازل بنها، وبالتالي بيدفع أقل، واللي كان عايز يزوغ كان بيعمل من بنها. وبمناسبة القطر، أثارت الغرامات التي أعلنتها هيئة السكة الحديد بوزارة النقل استغراب العديد من المسافرين، حيث بلغت 420 جنيه لحمل مواد مشتعلة، و200 جنيه على التسطيح والركوب بين العربيات، وكمان 200 جنيه للعبث بمعدات القطار، و70 جنيه للتدخين داخل القطار، و50 جنيه لإلقاء القمامة، و50 جنيه لو نزلت والقطر ماشي، و50 جنيه لو رفضت تدفع الأجرة، و50 جنيه لو دخلت المحطة وانت مش مسافر. وعلق المتابعين كده فاضل 50 جنيه على اللي يركب وهو مش متوضي، و50 جنيه على اللي غلط في حد من قرايبه وما اعتذرلوش قبل ما يسافر. يظهر كده ان كامل بيه ناوي يمول القطر الكهربائي بانه يكهرب ركاب القطر العادي. نسيب الغرامات ونروح للمكافآت والمنح، حيث قرر وزير الأوقاف منح الأئمة 250 جنيه زيادة على المرتب. 250 جنيه مرة واحدة؟ يا قلبك يا دكتور، انت عارف يجيبوا كام رغيف دول؟ بلاش. طب انت عارف انهم ما يجيبوش خرطوشة سجاير؟ ومن اخبار الكورونا، اعلن الدكتور عوض تاج الدين ان اعداد المصابين ستصل للذروة خلال شهر اكتوبر القادم، وذلك بعد رصد متحور دلتا في مصر. يذكر ان وزارة الصحة اعلنت تطعيم حوالي 1,200,000 مواطن بنسبة 1% من عدد السكان، وتأمل الوزارة في رفع تلك النسبة سريعا عن طريق التلقيح الإجباري للعاملين بالدولة خلال الفترة القادمة. الخوف بقى لا دلتا يتحور هو راخ. وإلى أخبار الرياضة، أعلن اتحاد الكرة في اجتماعه أمس مجموعة من القرارات، منها استئناف بطولة كأس مصر بعد إشاعات إلغائها، ودراسة تخفيض أندية الممتاز عن طريق هبوط 5 فرق. يعني كده الدوري هيقتصر على الأهلي والزمالك، ولو تعبت منه عندك فاركو للأدوية، ولو عطشت عندك كوكاكولا، أما لو فلست قرض من البنك الأهلي، ولو طفشت وعايز تبني بيت عندك المقاولين العرب. وما تقلقش من التشطيب، سيراميكا موجود، بشاكيرك وفوطك من المحلة، ولا عزاء للأندية الجماهيرية.
وما زلنا مع الرياضة، حيث قرر اتحاد الكرة إعدام شيكابالا كرويا، وذلك بإيقافه 8 أشهر وتغريمه نصف مليون جنيه على خلفية أحداث مراسم تسليم درع الدوري ومشادته مع أحمد مجاهد رئيس اللجنة الثلاثية. كله ده عشان قال له يا اهلاوي. امال لو كان قال له حاجه عيب كان هيعمل فيه ايه؟ رغم ان مجاهد اعترف باهلاويته في اكتر من مناسبه. لا انا ما سمعتش الشتايم. ما سمعتش؟ لا. انه حضرتك اهلاوي مثلا؟ هو لا ما دي حصلت. دي حصلت. هو بالعكس، انا يعني هو الفكره ان انا اهلاوي او زملكاوي، ايه علاقه ده بالشغل؟ طب ما انا اهلاوي والزمالك خد الدوري. من جانبه رفض نادي الزمالك تلك العقوبات في بيان رسمي، ما أعاد للأذهان وقعة كهربا ومحمد فضل في ختام الدوري الماضي، والتي انتهت بقعدة عرب دون إيقاف اللعب. لا كابتن هو اعتذر طبعا، ودي حاجه ولا تقلل منه ولا تقلل من قيمه النادي في وجود يعني في وجود كل الاشخاص اللي قال عليهم. والكلام ده كله على فكره ده مش شفوي، مكتوب. لا انا ما بعتذرش. يذكر أن اتحاد الكرة قد وقع أيضا غرامات على نادي الزمالك بسبب أحداث المراسم. ويبقى السؤال، إذا كان الدوري الماضي حصلت مشاكل والدوري ده حصلت مشاكل رغم اختلاف المسؤولين واختلاف البطل، يبقى العيب فين؟ أكيد العيب في الدرع. اعملوا درع جديد يا جدعان وبخروه. وعلى السريع كده، المنتخب المصري أجرى ميرانه الرئيسي استعدادا لتصفيات كأس العالم اللي هتتلعب بعد ساعات، بس ما حدش فضيله من العك الكروي اللي داير في البلد. أخيرا هربت الإعلامية مي حلمي للخارج على خلفية إيقاف برنامجها اللي مأجر ساعتين على قناة الحدث اليوم، وذلك بعد انسحاب ضيفها أحمد صالح نجم الزمالك اعتراضا منه على أسلوبها الغير لائق معه، وهو ما تكرر مع أكثر من ضيف. لو انت هتتكلمي معاه بالطريقه دي انا همشي. خلاص ما عنديش اي مشاكل، اقفل الحلقه حالا. شكراً، ما يلا. عنديش. يلا يا جماعه بعد اذنكم نطلع يلا، فاصل يلا، ونرجع نكمل بقيه الاخبار في الحلقه. اشتهرت مي خلال برامجها بكادراتها الاستعراضية اللي ملهاش علاقة بالرياضة، حاجة كده إعلاناتي على الآخر، وأسلوب أبعد ما يكون عن الروح الرياضية سعيا وراء الترند. إلى هنا نكون قد وصلنا لنهاية أخبارنا لهذا اليوم. إلى اللقاء مع أخبار جديدة طازة وبتلعب في بهجة نيوز.